رتل بصورة قاف القرآن واقرأ قراءات من التبيان. حبل متين مد من رب السماء فسما إلى العلياء بالإنسان. هو للقلوب ربيعها وجلاؤها وملاذها من قسوة الأحزان. وهو الغنى والنور والذكر الذي يسقي القلوب حلاوة الإيمان. هو شافع ومشفع لمن اصطفى رب رتل بصورة قاف القرآن واقرأ قراءات من التبيان. حبل متين مد من رب السماء فسما إلى العلياء بالإنسان. هو للقلوب ربيعها وجلاؤها وملاذها من قسوة الأحزان. وهو الغنى والنور والذكر الذي يسقي القلوب حلاوة الإيمان. هو شافع ومشفع لمن اصطفى رب